بس هو صوتك رحمة الله على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. وحدث ورجعوا ولعن عدوه فقد لا جهنم يعيش محمد باطل الصدق لا جهنم ما شاء الله الرجل فيها لا أرجوك لا الرجال لا لا إله إلا الله يا عليكم وأشهد أن محمدا رسول الله. بس هو صوتك رحمة الله على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.